هذه ان شاء الله ما تكونش اخر مره. ان شاء الله. ما كاين مخيمات ان شاء الله نروحوا ونزيدوا نتعلموا اكثر فاكثر. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله انا معاهم ان شاء الله. هذه رانا مخليين الخاوه جماعه، واه تفضل. ماذا بينا نزيدو فينا نعرفوا la nature تاع البلاد. واه. نشوفوا شويه المعيشه تاع تاع السابقين كيفاش دايره. وتيارت كبيره، تيارت مهما تقول نغطيها كاع قال بالميزان نكتشف كاع بلايصها مستحيل. مستحيل. كبيره بزاف تيارت، كبيره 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 بزاف. تما كل خطره واحد يحاول يقبض بلاصه هكا يبدا يكتشف بلادنا زينه. على خير تاع ربي. ان شاء الله نكونوا حنا فاني في المستوى نتاعها. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. راه الراعي جاي من هيه.